الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المستمعون الأكارم، هذه إن شاء الله تعالى رقية شرعية لإلقاء السحر المأكول والمشروب من المعدة، لإلقاء السحر المأكول والمشروب الموجود في المعدة بإذن الله تعالى. كل ما هو مطلوب أن تأتي ب2 لتر من الماء مرقى، يعني تكون قد رقيته بآيات السحر. 2 لتر من الماء المرقى تضعه بجانبك، ويستحب أن تسمع هذه الرقية على الريق. يستحب ويفضل أن تسمع هذه الرقية على الريق، تغمض عينيك، وكل ما أقول لك اشرب من هذا الماء تشرب منه كمية كافية، وفي الختام بإذن الله تعالى تلقي ما في بطنك من السحر بإذن رب العالمين. كما قلنا قبل البداية، نأتي ب2 لتر من الماء المرقى بآيات السحر والعذاب. أيضا يفضل أن يرقى هذا الماء بآيات السحر وآيات العذاب. تمام؟ نستمع للرقية، نغمض أعيننا، نشرب من الماء بين الحين والآخر، لعلني أنبهكم أيضا أثناء الرقية على مواضع الشرب، وبإذن الله تعالى تلقون ما في بطنكم من السحر. فنبدأ مستعينين بالله. اللهم إني أتجرد من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك، فاكفني وسددني وانصرني ووفقني يا رب العالمين. بسم الله وبقوة الله وآيات ربي جل في علاه أبعد وأطرد ما عليكم من أذى السحر إن شاء الله. بسم الله تلقون ما في بطنكم من السحر. بسم الله تلقون ما في بطنكم من السحر. بسم الله تلقون ما في بطنكم من السحر إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نبدأ الآن بشرب كمية من الماء، كمية كثيرة يعني من الماء، ونواصل الاستماع. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. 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 ألقوا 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 ألقوا. قال بل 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 ألقوا. ألقوا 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 ألقوا. قال بل ألقوا. بسم الله تلقون ما في بطنكم من سحر مأكول أو مشروب. بسم الله تلقون. بسم الله تلقون. بسم الله وبقوة الله تلقون ما في بطنكم من السحر إن شاء الله تعالى. قالوا يا موسى إما أن تكون قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن
أكون أول من ألقى قال بل ألقوا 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 قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. نشرب الآن كمية من الماء، نشرب الآن كمية من الماء ونستمع ونحن مغمضي الأعين. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا وألق ما في يمينك وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر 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 كيد ساحر كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة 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 سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. بسم الله تفجر عقد السحر المأكول في المعدة. بسم الله تفجر عقد السحر التي في البطون. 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 عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 تفجيرا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 تفجيرا. بسم الله تفجر عقد السحر المأكول. بسم الله تفجر بسم الله تفجر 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 وتلقون ما في بطنكم من السحر بإذن رب العالمين. بسم الله تلقون ما في بطنكم من السحر. بسم الله تفجر تفجر تفجر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما
نكون نحن الملقين قال ألقوا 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 قال بل ألقوا قال ألقوا فلما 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 ألقوا بسم الله تلقون ما في بطنكم من سحر بسم الله تلقون ما في بطونكم من سحر بسم الله تلقون ما في بطنكم من سحر بسم الله تلقون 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 ما في بطنكم من سحر. نشرب الآن كمية من الماء المرقى الذي وضعناه بجانبنا، نشرب الآن كمية أيضا من الماء ونستمع ونحن مغمضي الأعين. قال ألقوا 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 ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فوقع الحق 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 وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. بسم الله يبطل السحر الذي في المعدة بسم الله يبطل بسم الله يبطل وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل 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 ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فغلبوا هنالك فغلبوا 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 فغلبوا
فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون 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 ألقوا ما أنتم ملقون. نشرب الآن كمية من الماء، نشرب كمية من الماء الآن، كمية كثيرة من الماء، ونكمل الاستماع. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون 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 ألقوا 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 ما أنتم ملقون ألقوا ما أنتم ملقون ألقوا ما أنتم ملقون ألقوا ما أنتم ملقون ألقوا ما أنتم ملقون. بسم الله تلقون ما في بطنكم من السحر. بسم الله تلقون، بسم الله تلقون ما في البطون، بسم الله تلقون ما في البطون من الأسحار، بسم الله تلقون، بسم الله تلقون. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون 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 ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 رغما عن أنوفكم إن شاء الله. السحر إن الله سيبطله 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 سيبطله. السحر إن الله سيبطله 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 السحر إن الله سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون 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 ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون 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 بسم الله تلقون ما في بطنكم من سحر ألقوا ما أنتم ملقون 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 فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون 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 فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. نشرب الآن ماء، نشرب الآن كمية من الماء. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا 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 يفجرونها تفجيرا يفجرونها تفجيرا. بسم الله تفجر عقد السحر المأكول. بسم الله تفجر عقد المعدة. بسم الله تفجر بسم الله تفجر عقد المعدة. بسم الله تفجر عقد المعدة. بسم الله تفجر حصون المعدة. بسم الله تفجر الحصون التي في المعدة. بسم الله تفجر الحصون. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 تفجيرا. بسم الله تفجر الحصون التي في المعدة. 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 بسم الله تفجر الحصون. بسم الله تفجر العقد. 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 عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 تفجيرا. فجر عقد المعدة. فجر عقد المعدة. بسم الله تفجر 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 العقد التي في المعدة. تفجر عقد السحر المأكول والمشروب. بسم الله تفجر عقد السحر التي في المعدة. بسم الله تفجر عقد السحر المأكول. تفجر عقد السحر المأكول. بسم الله تفجر. بسم الله تفجر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت بسم الله تفجر العقد التي في المعدة فانفجرت بسم الله تفجر عقد المعدة فانفجرت منه 12 عينا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا بسم الله تنسف عقد المعدة تنسف العقد التي في المعدة. بسم الله تنسف عقد السحر المأكول. بسم الله تنسف عقد السحر المأكول. بسم الله تنسف عقد السحر المأكول. بسم الله تنسف. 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 تنسف. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا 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 ينسفها ربي نسفا نسفا فقل ينسفها ربي نسفا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها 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 وألقت ما فيها. بسم الله تلقون ما في بطنكم من السحر. بسم الله تلقون ما في بطونكم من سحر. بسم الله تلقون. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها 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 وتخلت. بسم الله الرحمن الرحيم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون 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 مخرج إن الله مخرج ما تحذرون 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 إن الله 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 مخرج ما تحذرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 زلزالها. اللهم زلزل الحصون يا رب، زلزل الحصون التي في المعدة، زلزلها وفجرها يا رب العالمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 زلزالها. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 زلزالها. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها. بسم الله تزلزل الحصون التي في المعدة. بسم الله بسم الله تزلزل بسم الله تزلزل بسم الله تزلزل بسم الله تزلزل الحصون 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 بسم الله تزلزل الحصون. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت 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 الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض أثقالها. اشربوا الآن كمية كبيرة من الماء، نشرب كمية كبيرة من الماء، يعني نشرب الماء كله الآن إن شاء الله، ما تبقى منه نشربه الآن، نشرب الماء. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت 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 الأرض أثقالها. بسم الله تخرجون ما في بطونكم من سحر إن شاء الله. بسم الله وبقوة الله تلقون ما في بطونكم من سحر. بسم الله تلقون ما في بطونكم من سحر. بسم الله تلقون ما في بطونكم من سحر يا رب العالمين. وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض أثقالها
وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم رب الناس أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. هذه الرقية إن شاء الله تعالى تأتي بنفعها. إذا ما أتت بنفعها من المرة الأولى تكرر مرة ومرتين وثلاثة، تكرر مرة ومرتين وثلاثة إلى أن تلقون ما في بطنكم من السحر بإذن الله تعالى. تكرر مرة ومرتين وثلاث إلى أن تلقون ما في بطونكم من السحر. أسأل الله تعالى لكم الشفاء والنفع والعافية. لا تنسونا من دعوة صادقة من قلوبكم ولا تنسونا من دعمكم بالاشتراك في القناة. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.